انت وطفل ما بتفكري، انت وطفل بتعيش. جوزيف حرب شاعر لبناني تخطت قصائده حدود الوطن. ولد جوزيف حرب ابن بلدة المعمرية عام 1941. جذبته الكتب السماوية السمحاء وسواها من روائع الأدب العربي التي منها شق طريقه نحو إبداعاته في اللغة العربية. عمل في التعليم والمحاماة ثم في الإذاعة اللبنانية، حيث كتب وقدم برنامج مع الغروب. كتب عدة مسلسلات درامية تراثية ومعاصرة، منها قريش، أوراق الزمن المر، رميد وملح. أصدر عدة دواوين شعرية، منها شجرة الأكاسيا، الخصر والمزمار، أجمل ما في الأرض أن أبقى عليها، طالع عبالي فل، المحبرة. وله في النثر الفني الأدبي حقول اللوز، قناديل شعبية، شبابيك. لبيروت. لطالما كان قلمه رفيق صوت فيروز، حتى سمي بمتلازمة فيروز في أغنيات كثيرة كأسوارة العروس، ورق الأصفر، لبيروت. كما لحن وغنى من شعره الموسيقار مارسيل خليل. غني قليلا يا عصافير. تولى رئاسة اتحاد الكتاب اللبنانيين لأكثر من ولاية، ونال جائزة الإبداع العربي من مؤسسة الفكر العربي، والجائزة الأولى للأدب العربي من مجلس العمل اللبناني في الإمارات. منح وسام الاستحقاق السوري من الدرجة الممتازة، واعتذر أكثر من مرة عن تولي المناصب المختلفة، وكان زاهداً في ذلك. جفت محبرته عن عمر يناهز 70 عاماً في 9 من شباط عام 2014. يا ربي نجي قصائدي بعد الغياب من التراب.